بونجور بونجور بون كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بون اليوم وافقت اون فورم. كي تعرفوا يا با دو طرافاي اليوم الاربعاء كاين جور فيغي. الوغ قلت بوركوا با نشارك معكم لو جور ديالي واخا كاين غير انا وبنتي اليوم. الوغ راجلي خدام، الوغ قلت بوركوا با نشارك معكم لو جور ديالي شنو غادي ندير فيه، شنو في نقدر نخرج، نقدر المهم انا براسي ما عارفه الصراحه شنو غادي ندير اليوم. مي بون هذاك الشيء اللي غادي نديرو غادي نشاركو معكم. خليكم معايا. ويلا فقنا فطرت. على دابا شنو قلت غادي ندير الماكياجي. فريمون ما كنبغيش نبقى بحال هكا. بون غادي نبدا، غادي ندير شي حاجه بلوتو ديال لو جور، ما عنديش شي حاجه زعما هذا. نبدا بليكرون حيت نقدر نمشي عند ماما على غنخرج للشمس. ابخي غادي ندير الفوند دو تان، بيان سور ما غاديش ندير بزاف، غير شويه. تندير غير هاد لي بارتي هادي باش تعطيك لوميير. ندوز نتراسي الحجبان ديالي. C'est bon. Un gel de fixation. Alors, et d'abord je me retrouve tout le fard à paupières. Bon, pour le fard à paupières, je vais dire le beige. Oups, oui, ça, c'est ça. بون الوغ ملي ساليت من البيباج غادي نغمق غير شويه الكولور هذا. نغمق غير شويه من الجلاب. انا غندير حتى من التحت. الوغ غناخد هاد الكولور، الكولور غنديرها غير في لي كوتي باش نعينيها.
لي لايت فوق حجباني. بغيت نبدل شويه من اللاينر. الوغ غادي نكحل من الداخل. الوغ سالي دابا غادي ندوز للماسكارا. كنعمر الشفران مزيان كنسقط الابليك. تعجبني نعمر من الجناب. شوفوا لا ديفيرونس فريمون. هاد الماسكارا زوينه. هادي سي ديال جو بونس سي افور اوريفلام. سي ديال اوريفلام. شوفوا غير لا ديفيرونس بيناتهم. شوفوا لا ديفيرونس فريمون كتطلع الشفرة مزيان. سي بون. الوغ غندوز للفرنسي. غندوز شويه لا لوبيير ضروري جان. هذا كيعجبني حيت كيعطيني شويه لا لوبيير. سيتو. غندير هاد الروج على ليفر ديال هدى بيوتي. الميكاب ساهل ماهل. ديجا ماشي ترو شارجي ديال لو جور. غادي ندوز دابا بلوتو غنمشي نتغدى عند ماما. قبل ما غادي نتغدى غادي نوجد شي حاجه لان راجلي غادي يجي خصو ضروري ما ياكل. الوغ فكرت غادي ندير دي تاكوس ساهلين نبدل شويه ومنها نيت العشيه. الوغ هادشي اللي كاين. الوغ غادي نمشي دابا نبدل بنتي نبدل لها حوايجها سيتو. خليكم غادي نلبس دابا حوايجي. كملت مع جيت لبست السادس. غادي نلبس غير ليغينز اي تيشيرت. بون بعد ما ساليت الماكياج لبست حوايجي كيف تيبان لكم تيشيرت ولبست ليغينز. الوغ دابا غادي ندوز نقص عليا بما لا عندي اختي وغادي نمشي نتغدى عند ماما. غادي نصايب طاكوس. نخليكم معايا. بون مشيت دابا تغديت عند ماما ودابا راجعه للدار. راجي جا من الخدمه. المهم هو اللي جا ورايا. دابا غندخل للدار ونجدو نكمل الطاكوس خليته هكاك. باش كنطيب
كنطيب طاكوس ها شنو كنحتاج بصله كنشحرها، الفخيت كنقليه نص قليه، هنا الطوماط كنقطعها طريفات صغار. هذه كناخذها هكا واجده شاورما فيها الفله ديجا مصيبه، هذه باقي انا غادي نشحرها حتى هي طيبها. كنحتاج لو فرomاج، انا كنبغي فيه الفرomاج بزاف، كندير الفرomاج هذا عادي وبيان سور ديال ساندويتش. لي صوص اللي كندير عندك اختيار، كندير المهم كدير اللي بغيتي، انا كندير هاد ديال الاندلس مايونيز سي تو. بون غادي نشحر بعدا هادي ونرجع لكم. غادي نكومونسي بعد ما طيبت هادو لا دانت، غادي ندوز سي طاكوس. درت الورقه ديال الطاكوس ديال الفرomاج، قلت لكم تعجبني الفرomاج، كيعجبني يكون عامر الفرomاج. كنسرح بزاف مزيان، كنسرح مزيان الفرomاج كومسا. غادي ناخد لادانت ناخد الطماط ناخد بصلة كومسا، غادي ناخد الخيط. ملي كندير هادو الخيط مع البصله ندير لاصوص. كومسا غناخد شويه مايونيز، غنحط حتى لو فرomاج احمر. وغادي ندير هاد الفرomاج ديال الساندويتش. سي بون، غادي نديرو في البانيي. بغيت نوريكم لا كوموند اللي توصلت بها من جونيا. صراحه خديت دي تروك زوينين عجبوني، بغيت نبارطاجيهم معكم. يلا كنت وصلت بهم بروموسيون ديال بلاك فريداي اللي كانوا داروا. الاولى اللي كنت خديت من عندهم هي هذه لا بروس ديال وانستيب. صراحه هاد لا بروس مانيفيك زوينه بزاف، حيت انا فريمون ملي كنبغي نشف شعري بالششوار فريمون تلقى صعوبه. هذه كتسهل عليا لاطاج فريمون زوينه، هذه ما ندمتش عليها. هذه نورمالمون نديرها عندهم ب 993، خديتها 200 درهم و تري زعما براتيك. فوالا حتى الحاجه كنت خديت من عندهم هي هذه. هذا كنخداه راجلي من عندهم فريمون كان خاسر وجربها زوينه بزاف.
حتى هذه كانت اون بروموسيون جو بونس كنديرها شي 400 وشي حاجه ما عقلتش مي خداها غير ب100. حاجه اخرى خديت هذا ديال فيتامين سي، راه معروف ديجا وجربته حتى هو زوين. الوغ با مال دي تروك زعما عندهم زوينين. الوغ بهاد لوكازيون اللي كاينه جي با غاتي وخديت هادي. بون فريمون كانت لي بلاك ديالي خسروا، وفاش بانت ليا هاد البلاك فريداي دايرين لها بروموسيون خديتها. ديجا هاد لا مارك ديال ريمبطون راها معروفه وجربتها زوينه، سيراميك سليم، فيها 220 ديال دوغري سي تو. المهم هادو اللي كنت خديت من عندهم. سي بون هادشي اللي بارطاجيت معكم. ديجا ساليت كملت الوغ كلشي اللي عندي جو بونس اليوم. تغديت مع ماما ايتو، جيت درت طاكوس، المهم تحيت شويه. دابا غادي بغيت ندير لي كونفري صراحه اول مره غادي نجربهم، ملي قلت غادي نجربهم معاكم خليكم معايا. الوغ اللي غادي نحتاج دابا هو كاس ديال الزبده، 2 بيضات، 2 ساشي ديال فانيلا، وجوج ديال الزا ديال الخماره، وجوج معالق ديال السنيده، ونص لتر الحليب والطحين بيان سور. غادي نبدا بالزبده هي الاولى تشوفوا. غنتبع 2 ساشي ديال الزا. بون درت هنايا ارزا. غادي ناخذ 2 معالق ديال سنيده، جوج. ما غنديرش الكونتيتي بزاف، غندير غير شويه، ما بغيتش زعما تجيني حلوه بزاف. صراحه غنجرب هادشي معاكم. الوغ فاش درت السكر غادي ندير شويه ديال الملحه، هكا شويه باش ما يجيش مالح سيتو. غادي هادشي راه صرفتو غير شويه صغار. غادي ندوز للبيض، غندير 2 بيضات. هنايا 2 بيضات غادي نطربهم تاني بالطراب. بخي نص لتر ديال الحليب. سي بون نحركو هادشي تاني. فورس نصفي ضروري. بون باش هادشي يوقف ليا. بون لا تيكستور ديالها خاصها فريمون تجي خاطره، ما تجيش تجي ثقيله بلوتو. نبقى هذا بحال زايد ديال الفورس. المهم نتوما على حسب، لان على حسب لا تيكستور ديالها خاصها تجي ثقيله. الوغ انا هنا جاوني 2 زلايف، جيت معاهم 2 خمارات سيتو. حركت هادشي مزيان، ميلونجي بالباتور. ودابا غادي ندوز. هاي لا ماشين درتها تسخن غادي ندوز. قولي لي كونفري اونفا. وبدا ستوب نخرج اليوم. ها هما كيصدقوا عرفتي، جاو فنين ومقرملين اونفا. عرفتي شحال من مره كنجرب وما كيصدقوش. ساتوري فريمون عييت. سالينا لي كوفري، بغيت نصور لكم بلا مقعد ايتو الصراحه، مي اللي كنحطها كتمشي، اللي كنحطها كتمشي. وسورتو جات عندي اختي اليوم، الوغ حيت بغينا نصوروا ريتاج تيك توك. الوغ شحال هي مصدعه على تيك توك، الوغ جات عندي اختي حتى هي كلات معنا ايتو. اي بون الوغ سالينا اش قلت غادي ندير، نشوف نعطي شويه وقت الريتاج لينا فريمون ما جلستش معاها اليوم، ما لعبتش معاها، ما تمشيت معاها حتى شي حاجه. الوغ نشوفها شويه اي ابري غنمشي نديماكي وجهي ونلبس حوايجي ونرتاح. الله يخليكم. بون شنو غادي نلعبوا اليوم الريتاج؟ البازل. غادي نديرو لا سيرين. نبداو في الكولور. نبداو في الاولى. يلا تسيرين انتي ولا انا؟ انتي وحده وانا وحده. يلا باز. برافو. اي موا غادي شكون زين؟ غادي نو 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 نو. وي برافو. Bon,
بون غادي نديماكي الفيزاج ديالي كي ديما. ابخي ما ساليت جيت نديماكي الوجه كون توجور. هذا ديما اللي كنستعمل، غنغسل به وجهي. غادي ندير هاد الفيتامين سي. سي بون، وغندوز لهذا كريم اونتي روجور اللي كنستعمل. الصراحه ما كيخليني هاد لا مارك فريمون زوينه، راه فيها كاع لي تيب دو بو. سي تو. غادي ندوز لهذا كريم كونتور. سي بون. الوغ من سالي دابا غنمشي نبدل حوايجاتي وغادي نرتاح. سلام الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم. تنتمنى نكون خفيفه عليكم. فريمون حاولت نصور الماكسيموم، كانوا بزاف الاحداث مي بون حاولت نخطف شي لقطات باش نصورهم لكم. الوغ الا كان عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي ابوني وتعاودوا لايك دي كومونتير. بون نوي.